خاوتي، السلام عليكم والسلام على جميع les supporters تاع l'équipe nationale في جميع انحاء العالم. الحمد لله خاوتي، والله ما نكذبش عليكم، في الخدمة وكذا كل ما تكون عندي pause حوست في قضية l'USMA مع نهضة بركان في المقابلة اللي صرات هكذا، يعني كما يقول لك قانونيا وكذا ومنا لقيت ثغرات والله غير كبرى كبرى كبرى، سبحان الله سبحان الله العلي العظيم. يعني franchement normalement كما يقول لك بلا تهاويش، بلا هذيك تاع السياسه، بلا الاخر تفرى، والله غير تفرى. eh oui هاد برك كما يقول لك كاش عباد vraiment رجال ويحبوا البلاد هكذا خاوتي يجريو هاد ال dossier، parce que لو كان تخليها la FAF خلات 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 خلات. صح، القضاة اللي يتبعوا هاد la vidéo يفهموا واش حنقول. كما يقول لك la jurisprudence، واش حب يقول اجتهاد القانوني، مع بالك نعرفها بالفرنسي، سمحوا لي خاوتي، ولكن كما يقول لك الاجتهاد وقيل القانوني ولا la jurisprudence، واش حب يقول تعتمد على قضايا سابقه باش تحقق كما يقول لك باش t'appuyer ال dossier ديالك. انا نخمم طاسه فيفا كما قلنا البارح، الفيفا والكاف ما نامنش فيهم كما يقولوا صحابنا تاع الشرق حتشي والو zéro، ما j'y crois pas. هكذا كاين قضية صرات في جويليا الله اعلم 2021 بين فريق شبيبة القبائل وفريق مغربي اللي هو الله اعلم من الرجاء ولا الوداد. المهم bon دخلوا حبوا يدخلوا بقميص معتمد من الكاف من قبل، راك شايف، من قبل تسمى كي بدات المسابقة قال لك الكاف OK ادخل كما يقول لك بالشعارات بالامازيغيه. صح، كي لعبوا الماتش مع الفريق المغربي، الفريق المغربي اللي عنده مشاكل مع الريف وهذيك الاخر، وحنا خاطينا ما على بالناش بجدهم كاع، كما يقولوا قال لك لا لا ما دخلناش بهذوك الشعارات. الكاف قالت لك يا ودي ما تخرج بهذا ال tricot. ال JSK كما يقول لك تبقت ولعبت المباراة والسلام عليكم. bien sûr كما يقول لك انا مناصر مولودية الجزائر، بصح في هذه القضية مادام تمس بلادي وتمس كما يقول لك voilà ولاد حومتي، راني مع اتحاد العاصمة 100%، انسان مولوديه ومع l'USMA 100%. تسمى ما كاش ما تقدرش خلاص، ما الحق الموصل العظم quand même هكذا خوتي. المهم والاهم، شوفوا في هذه القضية تاع اتحاد العاصمة ضد فريق بركان المغربي اللي هما خاوتنا، ونزيدها ونعاودها خاوتنا كشعب. مقبل كنت نقصر والله غير سبحان الله، بعث لي واحد صحيبي مغربي هكذا منا، شاف la vidéo ديالي ومنا كاين بعض النقاط ما عجبوش. قلت له يا خويا كيما يقول لك ما عندي حتى مشكل مع الشعب، ولكن عندي مشكل مع القجع اللي يحب زعما شغل ينحي علينا الفرحة تاع كرة القدم هكذا اللي حنا نعشقوا فيها كجزائريين، مهما يكون que ce soit الفريق الوطني ولا الاندية ولا كذا على صعيد افريقيا برك هكذا. تسمى كيما يقول لك جي تخربش لنا يا خو، خليك يا كاس العالم t'imagines يدير لك كولاسه الله رايحة تما خوتي. واش عليه راني جاكم والله غير كيما يقول لك ان شاء الله ان شاء الله كيما يقول لك المحامين تاع اتحاد العاصمة يسمعوا هذه القضية، خلونا تاع la FAF parce que ما كان مع vide juridique و justement c'est un vide juridique كيما يقول لك اللي نقدروا ان شاء الله بالنسبة لهذا نربحوا القضية كجزائريين وكفريق اتحاد العاصمة اللي خاوتنا. اسمه فريق اتحاد العاصمة والمحامين ديالو معلوم غير يعتمدوا على القضية تاع JSK في كما يقول الاجتهاد القانوني. قال voilà نفس الشيء اللي صرا، طلبوا السلطات المغربية انذاك كي لعبت شبيبة القبائل ضد والله غير لازم نشوف جوجل وشنو، ما كفانيش الوقت، خليكم تحوسوا خاوتي تلقاو. voilà وقبلت la CAF بالرغم انه قبلوا في بداية المسابقة انه JSK تلعب هذاك القميص هكذا، غير في هذيك المباراة ما عجبوش الحال في المغرب بالنسبة لهذه اللي عندهم حساسيات مع الريف وما على باليش، لغاو هذاك le tricot ولعبوا ما على بالي بدلوه، الله اعلم بدلوه normalement. المهم بيت القصيد حبيت نوجه رسالة لرئيس الجمهوريه، ça fait plaisir on l'appelle عمي تبون. دوك تبدلت بكري فخامة والاخر شغل عقلية تاع. تاع الملكيه وكذا، ولات الحاله simple. Bon, عمي تبون, tu as dit une chose اللي عجبتني بزاف à l'époque، اللي هي voilà، سي بالماضي خدم وكذا منا نحاوه، voilà، كفاءة جزائرية en plus. راك شايف هم حاكمين هادو اللي نحاوه شكون؟ هادي هادو، هاد العباد هادو اللي الرداءة التامة هكذا. انا ماذا بيا نداء، نعطيك نداء كجزائري كما يقول لك، اللي vraiment عيال يحب كرة القدم، يحب بلادو ويحب الرياضة، راك شايف؟ Donc تماشى معاه. على بالي بلي الدولة لاتية باشياء بزاف كبار، ولكن غير هاد le domaine هذا والله غير سهلة يا عمي تبون. شوف، نحينا هاد العباد هادو ودير عباد تاع كفاءة، انسان عنده في le droit ولا في le sport ولا les deux، تقدر دير les deux، وحطو في راس الفيدرالية. والله غير la paix sociale، حق ربي غير la paix sociale، parce que هادو يجيو لك الشعب، هادوما هادو يجيو لك الشعب. هادو ملي جاو عباك المشاكل في les stades، في الاخر ال huis clos منا، ما عندهم حتى استراتيجيه رياضيه ولا شي حاجه ولا شايف. وتشوف فهاد الاخر، شوف déjà مولوديا contre عليهم بزاف. انا مولودي اخي، هكذا ب les matchs تاع huis clos بالليلي راك شايف. خلينا من الاخر وزيد l'USMA ان شاء الله يربحوا، والله غير ماذا بيا. بصح لو كان ما يربحوش هاد القضيه، واش حب يقول؟ حب يقول باللي في راس السلطه الكبيره في كره القدم zéro. Voilà, donc هادو il faut les enlever. السيد الرئيس، il faut les enlever. ديرنا واحد من الجيش ولا واحد كفاءة. يعني باش نكملوا، vraiment نكملوا، الفيدراليه الجزائريه لكره القدم غابت لكم، يعني الجمارك خدموا خدمتهم، نحاو تريكوات هكذا. انتم ما على باليش رحتوا جراح ولا رويسو ولا واد كنيس ولا والله ماني فاهم، يا خدمتو تريكوات، زعما تريكوات كذا. غابت لكم هادوك التريكوات اللي كانوا في la douane. قال يا ودي ارواحوا بهادوك التريكوات تلعبوا الماتش، ديروا برك scotch كحل ولا بيض ولا orange ولا باش تخبوا هذيك الخريطه ويلعبوا الماتش، c'est tout. علاش تخدموا تريكوات وكذا؟ راسلوا الكاف، قال يا ودي هاي ليك هذه. والله ما نقولهاش في la vidéo، بصح نقولها parce que خلاص عييت، فشلتوني. Des amateurs جايحين، ما تخموش، رحتو خدمتو تريكوات وزعما درتو السينما تاع القجع. والله درتو السينما تاع القجع. وشنو هو قادر كما يقولوا صحاب الشر، هو متكي هكذا. انتوما درتو تريك، والله ما على بالكش تخمو كاش كدا. رحت الجزائر، والله راه كنت في البلاد bien، الحالة تمشي كدا ومنا، كنت في القصبة ندور وكدا، الحالة تسقمات نقات الله يبارك كدا ومنا les rénovations كدا. بصح نتوما قدم دالي ابراهيم والجمال واش درنا؟ نهبلكم على الجمال، quasiment chaque vidéo نقول لكم عليها. ادخلوا faf.dz تلقاو مازالهم يتكلموا بالجيميل. كيفاش هاد العيبه تقدر؟ ادخلوا كاع الفيدراليات العالميه تلقاو arobase تاع المغرب ولا تاع الكاميرون ولا تاع l'Islande ولا تاع الاسكا ولا الامريكان ولا ce que tu veux، غير تاعنا تلقاها بالجيميل. هيا انا عندي Gmail personnel وعندي تاع الخدمه، arobase الخدمه تاعي point البلاد اللي راني فيها. راكو فاهمين؟ هما مازالهم بالجيم. المهم حمله ذات منفعه عامه. تشوفوا ولا بكري كنا نديرو الجزائر، هذاك يخرج هكاك راح هذاك يقول لك دير قطره l'eau de javel. اسيدي الرئيس، درنا usine l'eau de javel في هاد العباد هادو، parce que خلاص خلاص بزاف. راهم يضروا في البلاد، راهم يضروا فينا، مخنا تخربش، مخنا تخربش منهم هكذا، n'importe quoi، لا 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 قرايه لا فهمه لا زين لا والو، غير ليوليك. لا حنا شعب نحوسو plaisir، plaisir تاع بلادنا تنجح هكذا. وكي تنحشالك عفايس تاع مقملين، parce que هذا قسما بالله ما نكذبش عليك، ماشي parce que algérois زعما نطيح خشين، وقسما بالله غير كافي عباك اش كي تنحشالك زعما شغل انسان يبيعك ويشريك وتبان كافي شغل هكذا. دارنا السيد مع القجع، والقجع والله ما استعمل حتى حاجه، فرصه شويه القانون بالك دار حسابه يلعب معنا demi-finale، طاح demi-finale طب طب قال alors que الكاف في عفايسنا. يا ودي واش نقول لكم خاوتي. هاوليك كيما يقول لك المحامين تاع l'USMA، ان شاء الله تلحق لكم la vidéo. خوكم سعيد مولوديا، algérien، ويحب الجزائر ويحب كل حاجة جزائرية تنجح. هكذا la jurisprudence، الفراغ القانوني، الله سهلة مهله normalement، والله اعلم، sauf ولا يضربونا هادوك، parce que جاب لي ربي la fédération هم يضربوا في الجزائر بالعاني. سيد الرئيس، شوف هاد العفسه، شوف هاد العفسه، c'est pas normal، c'est pas normal. كيفاش والو ما يمشي، عفايس بات يديروهم. يرحم باباك، والله غير طفل صغير تاع 7 سنين ما تحشالوش هكذا.